Yes, I make my own sausages بلبنان. بعمل كمان mustard، بعمل sweet caramelized onions as a condiment ل one of the sausages او اكثر من one. كل ال sausages اللي بعملهم they're artisanally made. بجيب ال raw ingredients تبعي بهون بلبنان، I source them locally وبعملهم from scratch. العالم بتشتري مني ني لل barbecues تبعهم. اليوم هلا exclusively بهذا ال event عم تعمل عالم، عم بشوي on charcoal و voilà, that's me. تقريبا بال7، 7 وشوي. حسيت عم تعمدهم ها؟ With the holy butter. This coconut, it's made in Thailand, it's organic and it's fair trade. It comes from Thailand to Spain. They make it so easy for us to drink and eat, okay? So you take the stick, we open it. I'm sorry, I'm gonna take my time, but okay. So easy. Take the straw. And we drink the 300 milli water of water that it's gonna electrolyze and give you all the energy that you need. Please try it. Thank you. حبيت coconut، حلو على البحر، refreshing. Try it. بس بعد ما خبرتني Very when good. you finish And then, drinking. and then, and then, and then. Hello, hello. It's not done yet. When we're done with all the water, you have to take it and crack it in على الأرض for 3 times, and it's gonna give you two Open and parts. then you can eat with plate. Yeah. Very good. فرح اخذها امشي فيها بال Please. بال garden show، اعمل لكم دعايه. Perfect. بدك تبان وبالاخر اياهم باخذها معي على البيت كلهم. وبقصها اثنين. لا، كسرها على الأرض. كسرها على الارض. Cool, thanks. تغلب. نحن tour operator، نحن بنعمل سفريات بلبنان وبرات لبنان. عنا private و pre-organized، عنا كذا مشروع بنعمله بكل لبنان. هدفنا نعرف لبنان للبنانية وللأجانب. بنحب ال cultural، الأكل، ال wines، العرق، كل شيء بلبنان بينعمل ناخذكم تشوفوه وتزوروه. Cool. تغلب دور على انستغرام. Thank you. مهندس كهرباء اساسا، وهيدي هواية، واشتغلنا باشياء خشب زيتون بس فقط لا غير. Salut, ça va؟ أنا سوسن، عندي l'atelier de Sou. كل شيء actually handmade à la base de concrete بشتغل. You can customize your own gift. فينا نكتب عليهم. Donc voilà, بتلاقوني على انستغرام على l'atelier de Sou. Thank you أنتوني، حبيت love. اسمه authentic tourism، كيف انت بتبرم على المناطق، بس نحن بكون معنا عالم كمان، بنعرفهم على كل شيء local authentic، يكون اهم شيء قصص عالم تعملها بعدها بايديها، وبنعمل activities مثل rock climbing، hiking، snowshoeing، هالقصص كلها. الستات جايين معنا من صغبين وخربة أنفار، ضمن program اسمه كليما، عم نشتغل على climate smart project، نساعد الستات بال rural areas لحتى يكونوا عم يقدروا يعملوا الاكل ال traditional، وعم نساعدهم انه to market it كمان بالسوق. So this is part ال garden show is part انه يكون عم they're marketing their food. نحن زنكل وكبة لقطين قاطع وكبة بطاطا وكعكة بحليب وصفوف بدبس. هي هيدي زنكل بحامض، بنعمل الزنكل وبنطحينه برغل، وبنسلق الحمص وبنعمل له آلية، وهو قاطع زيت ما فيه شيء لحمة، وطيب كثير، وأكثر شيء بنعمله على جمعة العظيمة. اسمها زنكل. ايوه. والله صار لي 7 سنين ببرم بلبنان، اول مرة اسمع فيها. اسمعوا كل هي اكله، هي تقليدية، اكله تقليدية بالبحر الغربي، بيعملوها بس على الجمعة العظيمة، اكثر شيء صحية وما فيها شيء. كل صاغبين بتكون عم عامله نفس الاكل نهار الجمعة العظيمة، ما حدا بيعزم حدا نهار نسبة انه لان كل العالم عملتها. حبيت تطلع على صاغبين بالجمعة العظيمة، كل العالم تاكل زيت شيء، فرح اوصل صف السيارة وعيط زنكل كله يتفضل. حلوة الطبخة، حبيتها، لكن طحين، برغل، حمص، حامض كثير. لا لا عزاق حسب الطلب. بس حبيت يعني هي طاجة طعمة. ممكن بصل، زيت زيتون، ملح، بهارات. اكيد بيلبق لها رز على جنب؟ لا لا اكيد ولا شيء. لا تعرفنا على طبخة جديدة اليوم. محل اسمه فريال، فتحنا جديد على السوديكو. مرمنا على شي سنة تقريبا، ما حقول كل ضياع لبنان بس اغلب ضياع لبنان، ودقنا كثير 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 قصص، هول ال best of اللي شايفهم. so بتروح على ضيعه عندهم شغله طيبة شغله طيبة، نحن جمعناهم كلهم بمحل واحد. و نحن we make seasonal homemade products. We grow all of our products كمان at home. So إذا بعرفك هون على our sweet chili sauce, marmalade, strawberry. And what's special is that we do small batch cooking to keep the homemade taste. So we use traditional cooking, but we package them in a modern way. We have 3 products: shea butter, we have coconut oil, we have coconut flakes. حابب انك تذوقهم على فكرة كثير. Those are products from Africa and they're 100% natural. Products are from Africa. All are natural, 100% organic, USDA kosher certificates. عندنا ال coconut oil، عندنا shea butter، baobab oil، cocoa butter، black soap، وعندنا ال shea butter soap. لا يا مشينا على السعادة. شو دووك شي هون؟ هودي مش للأكل. مشينا. شو نحن؟ نحن من قصقصة جينزات بنحولهم لمشيات، مشان هيك اسمنا مشينا. okay، بنعملهم ساكيت، بنعملهم dream catcher، بنعملهم شوف شو بنعمل، بنعملهم cover باسبور. وهيدا كرمال مين؟ كرمال لبنان. Nice nice. وهيدا كرمال تاخده معك بكل سفراتك. اهم شيء. ميرسي. ويكون الباسبور اللبناني فيه. اكيد ما عندي غيره. وبنحبك كثير. Thank you. كنا عم نحكي عن شيء كثير مهم، انه they recycle jeans، فانتبهوا ساعة تيجوا لعندهم بلا جينز بيشلحوكم اياه. لا بلا مزح، اذا عندكم جينزات بالبيت ما انكم عايزينهم جيبوا لهم اياهم، وبيهتموا فيهم وبيعملوهم بكل هالاغراض اللي شايفينهم. عندي 5 جينزات بالبيت ناطرينهم، مش لاني نصحان، لاني ضعفان. شو بيقولوا الشيء بعين الكل؟ شو بيقولوا؟ 5 بعين الكل، مش حانصح. Creativo by EME، قصص homemade، شغل ايدي وايديها، magnets مهضومين لبيروت ولبنان. انا يعني هي كمان mugs عن لبنان، كانفاس، شرفونا. عندنا two organic honey certified at 0% of sucrose. It's a family production and we are proud of it. Hello. كثير بتضحكني عم تاكل منقوش القرشه، ريحه اهل الضيعة بصير تقول لي اخبار غريبة عجيبة. منقوشتي المفضلة، بعرفهم هول الخبار انا. وهيك انبسطنا. شفناك. كيف واحد يوصل لعندك؟ نحن من جبال بنزرع وبننزل على الاسواق.